j'espère que تكونوا مزيانين. مرحبا بكم معايا encore une fois في la chaîne ديال يوتيوب. سمحوا لي على هاد لو روتار، ça fait longtemps que ما لحقتش ليكم شي فيديو، ولكن كانوا عندي شي ظروف وهذا كا اكسبسيونيل، وان شاء الله à partir d'aujourd'hui غنبقى نلوح لكم 2 فيديو par semaine. وكيف ما وعدتكم في اخر فيديو كنا هضرنا على l'environnement de l'entreprise وبدينا به كاول موديول، وهضرنا على اول بارتي في هذا لو موديول، وهضرنا على l'approche traditionnelle ou la définition ديال l'entreprise. ودابا la deuxième partie في هاد la première partie ديال le module تتهضر على l'approche systématique de l'entreprise. شنو عنيت هنا؟ أنني غنقربكم من le système de l'entreprise. أشنو كيعني un système de l'entreprise؟ أشنو هما les composantes du système؟ وشنو les caractéristiques du système؟ وهنهضر également على finalité de l'entreprise. وبهذا الشيء غنساليو لا بروميير بارتي اللي كاينه عندكم في لو موديول ديال لونتربريز بلي دو ابروش ديالها زائد الفيناليتي. ابروش اول حاجه كيفاش ابروش سيستيماتيك دو لونتربريز، يعني ابروش كنحاولوا نقربوا، ابروش كتعني الاقتراب، كنقتربوا كنحاولوا نفهموا اشنو كنعنيو بلو سيستيم دو لونتربريز. اول حاجه الا جينا نشوفوا ان سيستيم اون جينيرال هو المنهج، المنظومه او ما يسمى بالسيروره. حنا هذه ديفينيسيون ديال سيستيم، ولكن اشنا هي لو سيستيم دو لونتربريز؟ اشنو كنعنيو بسيروره ولا منهجيه ولا منظومه الشركه؟ بون لا ديفينيسيون ديال ان سيستيم، لا ديفينيسيون globale ولا لا ديفينيسيون اون ديفينيسيون اللي هي à 100% correct, c'est que un système ou un ensemble d'éléments liés logiquement entre eux qui réunis concourent à la réalisation d'un objectif commun. هذه c'est une définition اللي إلا قالوا لك définis-moi un système غتعطيهم هاد la définition ما عندك ما تنقص فيها، حيتاش une définition complémentaire. Si tu supprimes واحد l'élément منها راه غادي تضرب la définition كامله في الزيرو، يعني ما يمكنش ليك تنقص ليا شي كلمه من هاد la définition باش تكون عندك une définition complément ولا une définition اللي هي complète. pardon. شنو عنيت بهذا الشيء؟ نعاود نشرحه لكم. لو سيستيم ولا المنهجيه ولا المنظومه هي واحد المجموعه من العناصر ensemble d'éléments اللي كتكون واحد القوى وواحد الدور منظم، والهدف ديالو هو اننا نحصلوا على هدف. هادشي اللي عنيت بهاد لا ديفينيسيون. يعني لو سيستيم هو واحد لي زيليمون، واحد العناصر اللي كتكون بيناتها هي لوجيكمون اللي كتكون ليي مع بعضياتها مجموعه باش تقدر تحقق لينا واحد الهدف معين. هذه هي لا ديفينيسيون ديال سيستيم باينه. هذه سي اون ديفينيسيون اللي هي كومبليت. مثلا دابا غندوزو les composantes du système. مناش كيتكون لو سيستيم ديال لونتربريز؟ كيتكون من جوج ديال الحوايج، كيتكون من دي زيليمون اللي هما اورغانيك و دي زيليمون اللي نون اورغانيك. اشنو عنيت بلي زيليمون اورغانيك؟ لي زيليمون اورغانيك هما الناس اللي خدامين في الشركه ولا في ديك لورغانيزاسيون اللي كيكونوا داك السيستيم. كتكون لا ديريكسيون، عرفتوا شنو ديريكسيون، لي شيف ديال لي سيرفيس، لي تكنيسيان، لي زوفريي، اي واحد خدام في ديك الشركه راه كيتعتبر ان اليمون اورغانيك.
des éléments اللي هما non organiques. Éléments non organiques كيف ما كاتبه لكم هنا ensemble des relations entre les individus, les services, objectifs et aspirations des individus et des groupes. يعني عنيت بهاد éléments non organiques هي العلاقة اللي كتكون ما بين هاد les éléments organiques وما بين دوك les objectifs ودوك les aspirations اللي تيحاولوا يوصلوا ليهم. هذه هي éléments non organiques. كيفاش غنشرح لكم اشنو هي لا غولاسيون ولا شنو العلاقه ما بين هاد élément organique و élément non organique. دابا مثلا لونتربريز ديالنا هي واحد لورغانيزاسيون ياك اللي كتكون ستركتوري فيها هاد لي زيليمون اورغانيك كتكون بيناتهم واحد العلاقه ياك. هاد العلاقه هي اللي كتسمى élément non organique. كتكون هاد العلاقه بيناتهم كاملين مثلا ديريكسيون بينه وبين لي شيف دو سيرفيس ولي شيف دو سيرفيس مع لي تكنيسيان كيكون واحد العلاقه بيناتهم. علاش كتكون هاد العلاقه؟ باش يديروا لينا ولا باش يرياليزيو لينا دي زوبجيكتيف. هادشي اللي شرحت دابا كامل هو ان سيستيم دو لونتربريز. باين سيستم ديال الشركه هو تتكون عندنا واحد المجموعه ديال الناس خدامين بيناتهم افيك دي مويان اللي غنهضر عليهم دابا ملي غنشرح لكم في واحد الشيما. تيكون واحد المجموعه ديال لي فلو زائد هاد الناس اللي خدامين كيكونوا لينا علاقات بيناتهم باش يحققوا لينا ان اوبجيكتيف ولا باش يرياليزيو اون فيناليتي اللي غنشرح لكم في لا فيديو اش كتعني اون فيناليتي. دابا انا بغيت غير نقربكم من لو سيستيم دو لونتربريز اشنو كيعني. بحال مثلا ان سيستيم هو ان سيستيم اون جينيرال. لو سيستيم بحال نتوما في داركم عندكم ان سيستيم. شنو هو لو سيستيم ديالكم؟ كاين انت، كاين خوك مثلا، اختك، الاب ديالك، الام ديالك، نتوما هادو الناس اللي ساكنين في ديك الدار ياك. كاين ان ماتيريال عندكم مثلا لا كويزين عندكم، مهم دوك الماتيريال اللي كاين عندكم في الدار اون جينيرال ياك. هاديك ليليمون اورغانيك هما دوك نتوما وعائله باباك انت خوك وداكشي. كاينين دي ماتيريال مثلا، كاين اليمون نو اورغانيك يعني العلاقه اللي كتجمعك ما بين العلاقه اللي كتجمع بيناتكم مع بعضياتكم كتخلق لكم واحد لو سيستيم في الدار. مثلا تتقول شي واحد خوك ما تخرجش على هاد السيستيم ولا ما فهمتوا. بغيت نحاول نقرب لكم المعنى ديال السيستيم. هذاك لو سيستيم اللي عايشينو نتوما في داركم راه سي لو ميم سيستيم اللي كاين في لونتربريز، كاين في اي بلاصه، اي اورغانيزاسيون، اي بواط راه كيكون فيها ان سيستيم qui doit être suivi pour réaliser un objectif fixé. كنتمنى نكون عرفت نشرح لكم سيستيم وفهمتوا اشنا هي سيستيم دو لونتربريز واشنو هما لي كومبوزون دو سيستيم. دابا غنشوفوا لي كومبوزونت دو سيستيم. قبيله هنايا شرحت لكم مناش كيتكون ان سيستيم. maintenant غنشوفوا لي كومبوزونت دو سيستيم كيتكون لينا من جوج ديال لي كومبوزون. كاينين عندنا دي كومبوزون ستركتورو، كاينين عندنا دي كومبوزون فونكسيونيل. شنو عنيت بكومبوزون ستركتورو؟ كما شفتوا هنا عندك تيريتوار، عندك ماتيريال، عندك دي زيليمون هومان وعندك دي ريزو دو كومونيكاسيون. مثلا عندك شركه كيخصها واحد البقعه ارضيه اللي عنيت بها هنايا ان تيريتوار. باش نديرو شركه راه تيخصنا لو فون، تيخصنا البلاصه فين غنديرو فيها الشركه، تيخصنا الماتيريال اللي غنديرو في الشركه، تيخصنا دي زيليمون هومان الناس اللي غيخدموا معنا في الشركه، تيخصنا لي ريزو دو كومونيكاسيون خصنا الوسائل ديال التواصل باش نقدروا نخلقوا شركه ولا باش نقدروا نديروا واحد لا ستركتور ديالنا باش نقادو ان سيستيم. هادو لي كومبوزون ستركتورال اللي هما باينين. دي كومبوزون فونكسيونيل
لي كومبوزون فونكسيونيل اشنو عنيت بها دابا الشركه ديالنا باش تقدر نكون واحد الشركه تيخصنا واحد المواد اوليه باش نصنعوا دوك لي برودوي ديالنا ياك هاد المواد اللي غتكون عندنا هانتا flux d'énergie d'information et marchandises هما المواد circulant entre les unités du système pour assurer son fonctionnement وباش يتصنعوا مثلا كنجيب دي ماتيير بريمير وياك كتجيب الماتيير بريمير باش نقدروا نخرجوا دي برودوي راه خاص ندوزو من بزاف ديال لي زونيتي هي flux d'énergie, d'informations et marchandises circulant entre les unités du système pour assurer son fonctionnement. الشركة كتجيب المواد الأولية باش نصنعوا دي برودوي وباش يتصنعوا هاد لي برودوي ديالنا راه خصنا ضروري ندوزو بزاف لي زونيتي مثلا كتكون عندنا واحد لونيتي الاولى هي لونيتي دو فابريكاسيون هي فين كنديروا التصنيع من بعد كندوزو لونيتي الثانيه اللي كنديروا فيها لومبالاج ديال دوك لي برودوي من بعد كنديوها لونيتي دو برودكسيون اللي صافي كنخرجوا لو برودوي فيني هادشي اللي عنيت بكومبوزون فونكسيونيل يعني دوك لا ماتيير بريمير ديالنا تيخصها دوز من بزاف ديال لي زونيتي باش تقدر تصنع هادو لي كومبوزونط دو سيستيم انا هنايا درت واحد الشيما باش نشرح لكم مزيان كيفاش اشنو كنعنيو بان سيستيم ولا كيفاش كيدوز هاد لو سيستيم دابا لونتربريز ديالنا اشنو عندها ان اوبجيكتيف لاش اصلا هاد لو سيستيم دار هي بور رياليزي واحد لوبجيكتيف اللي هو باين اشنو هو لوبجيكتيف ديال الشركه هو انها ترياليزي لينا واحد لو بينيفيس هي تحقق ارباح هذا هو اول هدف ديال الشركه باش الشركه ديالنا تحقق واحد الربح راه il doit suivre des étapes شنو اول حاجه هي انه لونتربريز كترانسفورمي لينا واحد لي فلو دونطري اللي دايره لكم انا هنا فاكتور ماتيير انرجي مارشانديز كترانسفورمي لينا هاد لي فلو دونطري لي فلو دو سورتي باش تعطينا دي برودوي انفورماسيون او ديشي لونتربريز اول حاجه عندنا هما هاد لي فاكتور اللي كيتحول هاد لي فاكتور شنو عنيت بهاد لي فاكتور دو برودكسيون هي لا مان دوفر يعني اليد العامله اول حاجه عندنا هي اليد العامله وعندنا راس المال فلو دونطري اول حاجه باش كنبداو باش بغينا ناسسو لونتربريز ديالنا ولا باش لو سيستيم ديالنا نبداو بيه تيخصنا لي فاكتور دو برودكسيون اللي هما لا مان دوفر اليد العامله او الكابيتال ديالنا كتخصنا واحد لا ماتيير بريمير اللي غنقدروا نحولوها من بعد ان برودوي فيني باش نقدروا نبداو لينيرجي également تخصنا طاقه او لا مارشانديز تخصنا لا مارشانديز باش نقدروا نبداو داك لو سيستيم ديالنا هادو هما العناصر الاساسيه اللي كنبداو بهم باش نقدروا نحلو شركتنا ولا باش نقدروا نديروا لانترودكسيون ديال لو سيستيم ديالنا من بعد تنديروا لو تريتمون ديال هاد لي فلو اللي شرحت لكم كاملين باش نخرجوهم اون فلو دو سورتي هاد لي فلو دو سورتي شنو عنيت بهم لي برودوي يعني الشركه اشنو باغا تصنع داك لو برودوي اللي غتصنع لينا اون فان دو كونط لانفورماسيون عنيت فيها هنايا البوبليسيتي مني كتخرجي ان برودوي ولا الشركه ديالك مني كتخرج ان برودوي راه بيان سور خصها دير لا بوبليسيتي ديالو باش الناس يتعرفوا عليه ولي ديشي اي برودوي راه تيكون عنده ان ديشي ضروري من لو ديشي اللي كيبقى لينا من لو برودوي ديالنا داكشي اللي غير صالح اللي كيبقى الشياطه كيف ما كنقولوا اللي كتبقى من لو برودوي ديالنا دابا هذا هو لو سيستيم كيف ما شرحت لكم سيستيم كيحول لينا واحد لي فلو دونطري هما هادو اللي شرحت اون فلو دو سورتي باش يحقق لينا لي زوبجيكتيف اللي بغينا حنايا من الشركه ديالنا سي سامبل تنتمنى انه لا نوسيون ديال لو سيستيم دونتربريز
وهاد لي فلو دونطري فلو دو سورتي يكونوا دخلوا لكم لدماغكم وتكونوا فهمتوهم مزيان وكاع لا ما كنتوش فهمتو مزيان راه vous pouvez me poser des questions sur les commentaires وانا sachez très bien que j'hésite pas انني ما نجاوبش ولا انني نشوف لي كومونتير ديالكم وما نجاوبشكمش. Maintenant ملي فهمنا لي composants du système وفهمنا système شنو هما les éléments organiques et non organiques ou la définition ديال le système غندوزو دابا les caractéristiques du système. caractéristiques du système غنعاود نشرح نفس الحاجه. عندك اول حاجه هو le système هو واحد un système caractéristique du système c'est qu'il est un système ouvert. شنو يعني ouvert كيف ما شرحت لكم دابا في هذا الشيما. L'entreprise est composée de sous-systèmes qui échangent des flux d'informations physiques et financiers et ne procurent à l'environnement les matières premières et lui en restituent après traitement les produits. كيف ما شرحت في الشيما هي أنه l'entreprise كترانسفورمي لينا دوك لي flux d'entrée اللي وريتكم en flux de sortie كيكونوا هما des matières premières. أول حاجة كنبداو بالماتيير première باش تخرج لينا des produits finis. هذه باينة هي كيف ما قلت لكم في الشيما اللي دازت. Un système finalisé. L'entreprise poursuit des buts, profit, puissance, pérennité. أنا pérennité غنشرحها لكم مازال في deuxième partie. و système finalisé وغنشرح لكم également finalisé جايه من finalité كاين ماشي مشكل غنبدا من دابا الشرح. système finalisé ça veut dire que هو واحد لو سيستيم اللي عنده une finalité. شنو هي une finalité؟ عنده un objectif عنده هدف. l'entreprise راه ما دارت الا وانها باغا تحقق واحد الهدف وهذا الهدف شنو هو réaliser un profit ça veut dire un bénéfice. دابا نورمالمون فاش غيسولكم شي واحد غيقول لكم اشنا هي لا فيناليتي دو لونتربريز واخا غنعاود نشرحها يعني شنو هو لو بوت الهدف من لونتربريز هو انها ترياليزي واحد لو بينيفيس. دابا ان بينيفيس هو واحد لو مو بينيفيس ربح بينيفيس او ربح. هاد لو مو تاع بينيفيس نقدروا نقولوه في اي دومين كيل كو سوا لو دومين تتقول انا نرياليزي ان بينيفيس. Par contre, إلا كنتي في le domaine économique ولا كنتي مثلا حنا في الدومين ديالنا la gestion des entreprises فاش غتقول عواد تقول réaliser un bénéfice غتقول réaliser un profit غتبان شويه بروفيسيونيل. علاش؟ طونك انت عرفتي بلي لو bénéfice économiquement c'est un profit تتبان شويه برو تيقولوا الانسان انه هذا راه عنده دي نوسيون ايكونوميك مزيانين. هذه هي بروفي اللي بغيتكم تعرفوا هو لو بينيفيس سي لو بروفي سي لا ميم شوز سوف كو قلتي بروفي غتبان بلو بروفيسيونيل على انك تكون بينيفيس. هادشي اللي يعني بسيستم فيناليزي. سيستم فيناليزي يعني هو واحد لو سيستم اللي عنده فيناليتي اللي عنده هدف اللي هو رياليزي واحد لو بينيفيس. بيرينيتي غنشرحها لكم من بعد فيناليتي. Un système coordonné, il s'organise pour atteindre ses objectifs. Coordonné جايه من coordination. يعني coordination يعني كاين واحد لو لين كيتجمعوا باش يقدروا يديروا لنا لي زوبجيكتيف pour atteindre des objectifs. كتكون une coordination ما بين دوك لي éléments organiques اللي قلت لكم éléments non organiques تيولي ان لين بيناتهم دو كورديناسيون باش يقدروا يحققوا لينا واحد الهدف. حيت راه ما يمكنش نحققوا هدف وحنا عندنا مثلا غير لي ريسورس هومان وما عندناش ان ماتيريال ولا ما عندناش لا ريلاسيون انتر لي دو. ان سيستيم هيرارشي elle se dote de structures d'exécution, de direction et de contrôle. hiérarchie مازال في هذا لو موديول ان شاء الله environnement de l'entreprise غيكون عندنا واحد لا بارتي فيها لي ستركتور دو لونتربريز وهنا فين غنعرفوا اشنا هي لا هيرارشي ولكن ماشي مشكل غنشرحها حتى دابا. سيستيم هيرارشيك سافي دير انا غنشرحها مبسطه. شي حاجه هيرارشي مثلا عندنا في الخدمه ديالنا اولا في اي خدمه الا كان فيها ان سيستيم هيرارشيك مثلا انا جو سوي تكنيسيان سبيسياليزي خدامه ك ان تكنيسيان سبيسياليزي غيكون عندي واحد لو شيف دو سيرفيس ديالي.
هذاك لو شيف دو سيرفيس ديالي غيكون واحد لو شيف دو ديفيزيون فوق منه. داك لو شيف دو ديفيزيون غيكون واحد ديريكتور جينيرال فوق منه. داك لو ديريكتور جينيرال غيكون مثلا واحد لو ديريكتور ناسيونال فوق منه. هذه هي لا هيرارشي. داكشي تيجي متسلسل، كل واحد تيكون كل ستركتور تتكون فوق منها ستركتور كدير لا ديريكسيون و لو كونترول ديالها وهكذا. هادشي اللي عنينا بلي ان سيستيم il peut être un système hiérarchique. من اخر حاجه عندنا في لي كارactéristiques هو un système vivant. Un système vivant, l'entreprise est une organisation vivante qui naît, se développe et disparaît. Système vivant يعني système كيعيش. حنا مثلا l'entreprise راه بحال الانسان، حنا كنتزادو كنكبروا وغيجي واحد الوقت اللي غنمشيو عند الله سبحانه وتعالى. C'est la même chose pour l'entreprise, sauf que l'entreprise ماشي غتمشي عند الله سبحانه وتعالى، ولكن راه entreprise راه هي تتكريا من بعد كديفلوبا. تقدر تكون بيتيت انتربريز ومع المده تولي بيتيت موين انتربريز تولي موين، مع المده تولي غروند انتربريز سو ديفلوب، كيتزادوا فيها الماتيريال، كيتزاد فيها لي ريسورس، كتكبر وكديفلوبا، وتقدر واحد النهار ديسباريس، يعني تقدر دير فايت. بزاف ديال الحوايج يقدروا يوقعوا ليها. سي سا باردون. هذه هي ان سيستيم فيفون. انا جيسبر كو تكونوا فهمتوا لا نوسيون ديال سيستيم ديفينيسيون، تكونوا فهمتوا مناش كيتكون سيستيم، لي كومبوزون ديالو، لي كارactéristiques ديالو. سالينا من لا بارتي ديال لو سيستيم. Maintenant on passe aux finalités de l'entreprise. غنشوفوا définition ديال finalité واشنا هما les différentes finalités de l'entreprise. finalité كيف ما شرحت لكم قبيله راني شرحتها لكم ولكن نعاود نشرحها. finalité ou la mission de l'entreprise هما les raisons pour lesquelles est-elle acceptée par son environnement. Ce sont des buts. Ils répondent à des questions du type que voulons-nous devenir, quelles sont nos motivations. finalité شنو الهدف؟ هي الهدف من الشركة. شنو هو الهدف من الشركة؟ شنو الهدف؟ لا سولك شي واحد شنو الهدف من الشركة، هي انها هي انها تحقق لنا واحد الربح. والربح كيف ما قلت لكم قبيله هو بينيفيس، ولكن ما كاين حتى مشكل الا بقيتي عاقل على ان بروفي وتقول بلي la finalité de l'entreprise ou les buts ou les missions de l'entreprise, à savoir la principe finalité de l'entreprise c'est de réaliser un profit. ده هو الهدف من الشركة، وهذه هي définition ديال la finalité. الهدف علاش l'entreprise اصلا دارت، ولا اشنو لي موتيفاسيون ديال الناس اللي في l'entreprise باش انهم داروا ليها لا كرياسيون. هذه هي finalité de l'entreprise. إذا قال لك définis moi finalité، غتقول finalité de l'entreprise c'est la mission ou là c'est le but de l'entreprise. وتقدر تقول تاع ils répondent à la question que voulons-nous devenir, quelles sont nos motivations. Maintenant on passe aux différentes finalités de l'entreprise. أول حاجة عندنا les finalités des buts économiques. produire et distribuer des biens et des services. هذه راه باينة، راه l'entreprise راه الهدف الأول ديالها هي la production، هي أنها تبرودوي لنا les biens et les services. Assurer la pérennité de l'entreprise et sa croissance, excepté dans certaines entreprises qui sont créées pour une mission précise temporaire. هنا assurer la pérennité de l'entreprise. شنو هي pérennité ولا اشنا هي définition ديال pérennité؟ هي la continuité. l'entreprise تبغي تكون تبغي انها تبقى على طول المده، يعني la capacité de l'entreprise à durer dans longtemps, à une certaine continuité de l'activité de l'entreprise ou de son existence sur long terme. يعني l'entreprise كتبغي تبقى خدامه à longue durée، ما غتبغيش دير فايت، غتبغي تبقى خدامه pour toujours، يعني
مع génération et d'autres générations. هذه la pérennité de l'entreprise. هنايا قلنا excepté dans certaines entreprises qui sont créées pour une mission précise temporaire. مثلا كيكون عندنا شي شركات كيتكرياو غير pour une durée déterminée وكيمشيو هما اصلا تكرياو غير pour une durée يعني تكرياو غير لواحد المده وغيمشيو ماشي بحال الشركات الكبار اللي كيتكرياو باش يبقاو خدامين pour toujours. Produire un profit, préserver le patrimoine, راه باينه réaliser لينا le bénéfice. Des finalités humaines. Ils concernent aussi bien les ambitions des dirigeants. Humains يعني les ambitions هادوك les dirigeants ديال l'entreprise اشنو لاش باغيين يوصلوا les ambitions ديالهم les motivations ديالهم من l'entreprise l'épanouissement du personnel يعني هنايا خصهم الفيناليتي ديال لونتربريز انها توفر دي بون كونديسيون دو طرافاي باش الناس يخدموا في واحد الاجواء اللي ملائمه بيان اتر لي سالاريي يكونوا في واحد يخدموا وهما الاز في لو طرافاي ديالهم ويبارتيسيبيو او بوفوار دو جيستيون يعني حتى هما يقدروا يبارتيسيبيو ويقدروا يجيريو لونتربريز. اخيرا عندنا دي فيناليتي سوسيتال وهاد لي فيناليتي سوسيتال تيكونوا بالضبط عند مثلا لي زيتابليسمون بوبليك علاش حيتاش كيخلقوا لينا دي فيناليتي اللي تتنفع بهم ايغالمون لا سوسيتي يعني مثلا دوك لي زونتربريز اللي كيكونوا سيتويان ولا دوك لي سيرفيس اللي تيكونوا établissement public بحال مثلا دوك لي ريجي ولا دوك لي établissements اللي كيديروا لا برودكسيون ديال شي حاجه مثلا لو الكتريسيتي مثلا لو سي بي اللي كيديروا شي حاجه اللي كيتنفع بها لا سوسيتي وهادو هما لي ديفيرونت فيناليتي دو لونتربريز. في هاد لا فيديو غنعاود ندير لكم واحد الريكاب اشنو شفنا définition شفنا لا برو سيستيماتيك دو لونتربريز شفنا فيها لي ديفيرون شفنا فيها لا ديفينيسيون دو سيستيم شفنا فيها لي كومبوزون دو سيستيم شفنا فيها également لي كارactéristiques دو سيستيم وشفنا finalité de l'entreprise ou les différentes finalités de l'entreprise وقلنا شنو كنعنيو بسيستم هو المنهج ولا السيرورة ديال l'entreprise وشنو كنعنيو بفيناليتي هي الهدف اللي دايره l'entreprise باش تقدر شنو هو الهدف باش وهو وكيتمثل في انها تغياليزي لينا واحد الربح وقلنا بلي الربح هو بينيفيس ولا كنتي بغيتي تكون بلو بروفيسيونيل وتبان قدام واحد الريكروتور ولا قدام اي واحد غتهضر معاه وتقول بينيفيس عوض تقول بينيفيس تقول بروفي بون بور هاد لا بارتي ديال لونتربريز ديفينيسيون ديالها و لي دو ابروش ديالها و لي فيناليتي راه حنا ساليناه كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا بارتي الاولى و n'hésitez pas à me poser des questions الا كانوا عندكم في لي كومونتير وان شاء الله هاد لا سيمين غادي نعاود ندير une autre vidéo soit في l'environnement soit في autre module على حسب نتوما اشنو كتطلبوا مني في لي كومونتير و je vous laisse maintenant كنتمنى لكم نهار كريم